بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد واجعلنا من الصالحين. إخواني أخواتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. خوتي اللي مازال ما اشتركش نتمنى يشترك في القناة، نتمنى تدعمونا توصلونا الفيديو ل2000 j'aime إن شاء الله باش تشجعونا، واللي محتاج أي مساعدة يحط لنا في التعليق وراح نعاونوه إن شاء الله. بلا ما نطول عليكم خوتي خلونا نبداو. عندنا Hyundai Eon GLS année 2012، moteur essence 1.0، 62 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 213 الف، couleur gris argent، فيها climatisation. ولا قالك فيها pare-chocs معاود على نقاوة ولا l'arrière. طلب فيها 103 prix fixe. قالك السيارة راهي ولاية ميلا، رقم الهاتف 06 59 71 26 97. نروحو ل Renault Clio 2 année 2001، moteur diesel 1.9، 65 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 354 ألف، couleur blanche. ولا هكاك الموتور ما يسخن ما ينقص، suspension جديدة، صبيغة فيها raccord ات صغار. سوموها 48 مليون. السيارة راهي ولاية بجاية من تزمالت بالضبط. رقم الهاتف 07 75 88 64 45. نروحو ل Peugeot 208 Active année 2013، moteur essence 1.2، 82 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 249 ألف، couleur gris argent، فيها climatisation، l'ABS، l'ESP، radar de recul، direction assistée، phare antibrouillard، alarme jantes alliage، feux de jour، vitres électriques. مولاها قالك السيارة نقية بزاف، ما فيهاش صبيغة، zéro zéro peinture، فيها غير شوية la frôle. طلب فيها 105 prix fixe. قالك السيارة راهي ولاية وهران من بير الجير بالضبط. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 07 98 13 76 65. نروحو ل Suzuki Maruti 800 année 2013، moteur essence 0.8، 47 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 100 ألف، couleur blanche، فيها climatisation، suspension 10/10. قالك سوموه 42 مليون. السيارة راهي ولاية Alger من الصاولة بالضبط. رقم الهاتف 05 50 98 88 69. خوتي نتمنى توصلونا الفيديو ل2000 j'aime باش دعموني نزيد نجيبكم سيارات افضل وباسعار افضل، واللي محتاج اي مساعدة يحط التعليق تاعو اسفل الفيديو وراح نعاونوه ان شاء الله، خاطر القناة دايرة خصيصا باش تعاون الزوالي. كما راكم تشوفوا خاوتي جبت لكم Renault Clio Campus année 2015، moteur essence 1.2، 75 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 243 الف، couleur blanche، فيها climatisation، l'ABS، radar de recul، direction assistée، phare antibrouillard، alarme jantes alliage، feux de jour، vitres électriques، فيها صبيغة في ال capot والباب côté chauffeur. سومه 131 مليون وماهيش بعيدة. السيارة راهي ولاية Alger من براقي بالضبط. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 05 49 01 54 20. مازلنا معاكم ومازال كاين سيارات. راني نجيب لكم بيجو 301 Active année 2013، moteur essence 1.2، 62 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 203 ألف، couleur gris souris، فيها climatisation، l'ESP، direction assistée، feux de jour، vitres électriques. مولاها قالك السيارة نقية بزاف، ما فيهاش صبيغة، zéro zéro peinture، suspension وال moteur قالك مليح، فيها غير raccord صغيرة في ال capot. سوموها 110. السيارة راهي ولاية وهران. رقم الهاتف 06 69 72 99 77. خوتي تفرجوا الفيديو حتى النهاية parce que مازال كاين سيارات، واللي مازال ما خبطنا j'aime للفيديو يخبطنا j'aime. كيما راكم تشوفوا راني نجيب لكم Kia Picanto Pop année 2013، moteur essence 1.2، la boîte manuelle، ماشية 271 الف، couleur blanche، فيها climatisation، l'ABS، l'ESP، radar de recul، direction assistée، phare antibrouillard، alarme، phare xénon، jantes alliage، vitres électriques، فيها masque avant ونص l'arrière وال porte arrière، moteur وال suspension 10/10. قالك مولاها سواه 113 وماهيش بعيدة. السيارة راهي ولاية Alger من برج بوعريريج. رقم الهاتف 05 51 85 24 63. عندنا السيارة تاع الزوالي واحدة أخرى، Chery QQ année 2013، moteur essence 0.8، 38 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 222,000، couleur blanche، سومه 52 مليون. السيارة راهي ولاية تيبازا. رقم الهاتف 0779390219. الناس يسقسوني على بيجو 206، راني نجيب لكم حبه شابه بزاف خاوتي، année 2009، moteur essence 1.1، 60 chevaux، la boîte manuelle، ماشيه 280,000، couleur gris souris، فيها climatisation، moteur 10 على 10، suspension 10 على 10، قالك مولاها. فيها 82 مليون prix fixe. السيارة راهي ولاية تيبازا. رقم الهاتف 0540064642. عندنا Kia Sorento CRDi année 2007، moteur diesel 2.5 CRDi، boîte manuelle bien sûr، ماشية 400,000، couleur gris souris، فيها climatisation، سومه 81 مليون. السيارة راهي ولاية Alger من ال centre بالضبط. رقم الهاتف 0673186757. اللي مازال ما خبطنا j'aime للفيديو يخبطنا j'aime. مازلنا في سيارة الزوالي، يعني نجيب لكم Opel Astra année 2001، moteur diesel 1.7 TDI، 75 chevaux، la boîte manuelle، couleur blanche، سومه 48 مليون. اللي عجبته يتواصل مع مولاها وي négocier معاها. السيارة راهي ولاية البوليدة. رقم الهاتف 0663826067. الزوالي اللي حاب يخدم، راني نجيب لكم هافاي Motors Urban année 2004، moteur essence 1.0، boîte manuelle، ماشية 200,000، couleur blanche. مولاها قالك فيها موتور محطوط جديد، سموه 40 مليون. السيارة راهي ولاية سطيف من عين الزال بالضبط. رقم الهاتف 0771121992. نروحو للأسطورة Renault R4 GTL année 87، moteur essence 1.4، 80 chevaux، la boîte manuelle، couleur blanche. طلب فيها مولاها 26 مليون prix fixe، قالك اللي عجبته يعيط ليا. السيارة راهي ولاية سيدي بالعباس. رقم الهاتف 0699040726. خوتي اللي مازال ما اشتركش في القناة نتمنى يشترك ويفعل الجرس باش يلحقوا الفيديوهات هو الاول، واللي مازال ما دعمناش بال j'aime يخبطنا j'aime للفيديو. نتمنى توصلونا الفيديو ل2000 j'aime ان شاء الله. واللي راه يحوس يشري اي نوع من السيارات او محتاج لاي مساعدة يحط لنا تعليق تحت. نتمنى يكون الفيديو عجبكم خوتي اخواتاتي، استنونا في الفيديو تاع غدوة ان شاء الله. والى هنا نكون قد وصلنا لنهاية الفيديو، وتهلاو في رواحتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.